السلام عليكم خاوتي، راكم تشوفوا هذا الاخ هذا اللي راه في الصورة مسكين، توفت يماه دفنها وحده، لا عم لا خال لا جار لا لا لا، ما والله غير عباك باللي قلبك يوجعك قسما بالله. و en plus ماشي قال زعما يسكن في جبل ولا يسكن في كاش بلاصة، قال وحده ساكن في وسط السكان، الله اعلم يسكن في خنشله في قيس، الله اعلم في وسط السكان، في وسط السكان. يجوا يلحقوا نديروا له نداء، يجي واحد يصور فيديو ويقول لهم يا ناس ارواحوا ليه، ارواحوا بكوا معاه، ارواحوا سلموا عليه، ارواحوا كذا، ارواحوا وقفوا معاه، ارواحوا كذا. ومسكين باين، انا حسب واش انا شفتو بالي شغل مسكين شوية ناقص، ماهوش زعما لا، الله اعلم، ما الله اعلم، على حسب واش بالي هكا واش analysé ت بالي شوية ناقص وما عندوش زوالي. هذا هو الدين، هذا هو الاسلام، هكذا ربي وصانا، احنا مسلمين وحنا كذا وحنا منايا. اخ في وسطنا مسكين تموت له يماه، ما كانش جار، ما كان واحد يبكي معاه، ما كان واحد يرفد معاه، ما كان واحد يعمل معاه. هذاك ما يحس بالجمره غير اللي كواتو، ما يحس بها غير اللي كواتو. ما هي سهلة، ما هي سهلة. جات تموت لك يماك، تموت ما تصيب حتى واحد، لا خال لا عم، لا واحد يرفد معاك، لا واحد يرفد معاك يماك يحطها في القبر، ما كانش، لا واحد يجي يعظم لك الاجر، parce que ما عندوش. لو كان جا عنده تشوف الناس كيفاه، تشوف الناس، شوف انا نشوف بلي الدنيا تمشي مع الواقف، حتى الجنازات ولات مع الواقف. اول لازم نروح ليه باش يقول لك جا ليا يرضى عليا، ما نروحش ليه. انت تحت دير خير ولا دير اجر ولا باش يرضى عليك. اذا كانت صح نيتك انت باش دير خير، روح لاي واحد، انايا لاي واحد. وهذه القصة صرات خطره قعدت لي في راسي، اقسم بالله يا خوتي. خطره داخل من l'autoroute داخل الحومه، حبسوني جماعة، واش كاين؟ غير الخير. كان واحد الانسان زوالي مسكين مات، ما لقاش même pas fourgon باش يروحوا يجيبوه، fourgon fourgon يا عجبه، ما لقاوش باش يروحوا يجيبوه من السبيطار للجبانه، للدار للجبانه، ما كانش، راح يردوه في ضيافة. حبسوني قالوا لي يا سيدو شوفوا كذا، يلا يلا ندير اجر، يلا يلا الاجر، ما تشاورنيش انا. إيه لو كان جا قدامي هذا، اقسم بالله يا خويا، شوف ربي ماك ربي يرحمها وربي يغفر لها وربي يصبركم وان شاء الله تكون من اهل الجنة ان شاء الله. والله وجدت قدامي نجي نرفدها لك ونديها لك وندفنها لك وندير لك 3 ايام وندير لخويا واش يحب، وقليل عليا وواجب عليا لوجه الله. عيب عليكم، عيب عليكم. هاهم ليك الامور اللي لازم يتحكاو، هذو الامور على ما يحكوش فيهم وما يهضروش فيهم ويوضحوا فيهم ويزرعوا المحبة والاخوة والرحمة بين الناس وكذا ومنا يا خوتي، لا لا لازم كذا، ونعاونوا المحتاج ونعاونوا اللي ما عندوش، وننهيو اللي نشوفوه ظالم نقولوا راك ظالم، واللي راهو غلط نصلحوا له، واللي راهو كاين كذا. هذا هو الدين، هذا هو الاسلام اللي لازم نديروه، هذا هو الدين. والله غير قلبي وجعني، قلبي وجعني، قلبي وجع ذاك مسكين. شفتو هكذا عباك ما تلقاش واحد يدفن معاك، يماك تموت قدامك وما لقيت حتى واحد، شكون يرفدها معاك، شكون يديها معاك، شكون يحطها معاك، شكون يجي يصبرك يقول لك يا بركة فيكم كذا من ربي يصبركم، يجي يوقفوا معاك، يجيبوا لك طوابل عند الدار كذا، يديروا لك bâche. المهم تحس عباك شغل تحس باللي كاينه ناس راهم معاك. شغل ماتي ما تألم وزاد تألم كيما جالي حتى واحد. بصح ما تخافش يا خويا العزيز، كاين رب سبحانه، ما تخافش. ربي دا امانته، راح نروحوا ليها كاع، كاع راح نموتوا، كاع راح نروحوا ليها. ونتمنى من خوتي العزاز اللي راهو قريب ليه، روح ليه، روح ليه يا اخي، روح. هذا راهو محتاج، راهو محتاج العاطفة داخل مسكين، راهو مدرار ما جالي حتى واحد. روحوا ليه يا خوتي العزاز، وروحوا للقبر تاع يماه، ومعليش صورونا ورونا باش ندو عبره، ماهوش مشكل. كما كتب لي الواحد بعث لي message البارح قال لي دير الخير وتصور معاه. ايه ندير الخير، ديرو انت برك، روح ديرو، ما تحس بيها نتايا النعمة هذيك، ما تحس بيها كي تروح تفرح انسان. الدمعة تطيح لي انايا، الحمد لله ربي يخليكم كاع صحتكم. الدمعة طاحت لي يقول لي دير الخير وتصور معاه، نتصور مع الخير وما نتصورش مع الشر. ديروه برك، ديروا الخير يا سيدي وصوروا لنا وخلونا نعاندوكم ونفرحوا. انا انسان كي يدير الخير نقول يعطيك الصحة. عيب عليكم يا ناس، ما تزيدوش تعاودوا الغلطة هذه. هذا راهو بشر مسكين، وكما تدينوا تودان، غدوه راهي عنده المصيبة هذه، غدوه تكون عندك. اي حاجة ديرها لله وتوقف وتدير تولي لك ديك انت وعند ربي راهي تنكتب. ما لعب وعار يا خوتي العزاز. روحوا للانسان هذا، روحوا ليه يا ناس خنشله، روحوا ليه الناس اللي قرب ليه، روحوا ليه، روحوا ليه وفرحوه وصوروا لنا بلي رحتوا ليه وضحكوه وطلعوا له ال moral وشوفوا واش يخصو. وعاونوه في واش يخصو. بالك ما عندوش شوفاج، بالك ما عندوش فراش، بالك ما عندوش حاجه، بالك فيه دين، بالك هكذا روح باش يتنحالو. وهذا هو الخير وهذا هو الاسلام. الدين معامله. ما انا ماذا بكم روحوا ليها خاوتي، روحوا ليه وصورونا، فرحونا معاكم، فرحونا، راني مريض معاه، فرحونا معاكم باش نفرحوا باللي غلطنا ومعليش وكذا منايا وراح نصلحوها، وصلحوها لنا وورونا خاوتي العزاز، وادعوا له الانسان هذا. وانا قلت لكم اللي قريب ليه يروح ليه، روح عندك الاجر. قلك قريب عليه، بعيد عليه 150 كيلو، 80 كيلو، روحوا ليه. هاي السلام عليكم.